ليه عم تحكي معي هيك؟ بحياتك حكيتي بعمري، ليه عم تحكي بالموضوع؟ ليش رمزي بيرفض انه تجي لعنا على البيت؟ شو قصدك تقولي؟ قصدك انه رمزي كان مورط معك ما هيك؟ كيف بدي اخلص من هيدي امل انا؟